شو في؟ Guys، لقينا فار بالبيت. Baby، شفتوها؟ Baby. Hello حبايبي، شو الاخبار؟ اليوم حبيت شوي اتشيك هيك، حبيت البس set مريح وبنفس الوقت عملي وبنفس الوقت حلو، تمام؟ صار لي 4 او اخر 4 5 ايام حاسه انه انا مو انا، okay؟ شكلي متغير، لبسي متغير، ما عم بهتم بنفسي بسبب البيت، تمام؟ فاليوم قلت لا، حتى لو عندي شغل لازم ارجع لطبيعتي، لانه انا هي مو طبيعتي. اخر 4 5 ايام مش طبيعتي، فقلت لازم اضبط حالي هيك، البس شي cute، نحط شوية ميك اب ونبلش شغل، يعني نكمل شغلنا. فالمهم خلصنا من هالموضوع. اليوم، البارحة اختفيت عنكم، ما بعرف شو صار، تعبت تمام ونعست يعني ما قدرت اصور، ما قدرت اكمل اصور، ولا حتى اشتغلت ولا حتى عملت شيء. بس رحنا على مكان انا وسياماند وما لقينا الشيء اللي بدنا اياه ورجعنا، يعني دخنا على الفاضي. بعدين رجعت على البيت ونمت. Yeah، قبل شوي كنت عم صور، هلا قلت خليني ابلش سناب شات معكم حتى ما اختفي عنكم اليوم كمان، لاني بعرفكم بتحبوا تشوفوا اجواء ترتيبات البيت. رح افرجيكم منظر، بس يعني حاولوا شوي تتحملوا الصدمة، تمام؟ اليوم رح ابلش بملابسي، تمام؟ انا بدي اكيد على الاقل على الاقل 3 4 ايام بس لملابسي واشيائي ومكياجاتي، على الاقل عم بعطيكم، بس هلا رح تعرفوا ليش. Wait, are you guys ready؟ افرجيكم ولا لا؟ ترى oh my God، شوفوا، wait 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 wait، هلا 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 هلا، boom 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 boom. لا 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 لا، لا. انا بحياتي ما شفت هيك منظر والله، يعني ما عم بمزح معكم، بحياتي. شوف، يعني انا حرفيا ما بعرف من وين بدي ابلش، بس المهم ان شاء الله تكونوا فهمتوا ليش عم بقلكم بدي على الاقل شغل متواصل 4 ايام لغرفتي مخصوص، تمام؟ بس الحلو بالموضوع انه احنا عندنا خزن، عندنا كتير خزن بهي الغرفة، شايفين؟ هيك فرجيكم كم وحدة عندي، شايفين؟ واحد، wait، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 أو أكثر من 9، ما بعرف. مهم إنه عندي خزن رح يكفوا أغراضي وأخيرا. Yeah guys، بعرف المكان جدا فوضى، بس احتجت أشياء، يعني مثلا احتجت شيلة فكبيت كل، فرغت كل كرتونة الشيلات. مثلا احتجت قلم حمرة، كبيت كل كرتونة المكياج حتى الاقي قلم الحمرة. احتجت تيشيرت مثلا، كبيت كل كراتين التيشيرتات. فهلا انا حاليا بوضع مزري، ما بعرف شلون من وين بدي ابلش. رح ابلش انه انا رح اهرب من هون. Okay، شوفوا طلعت والله جد هربت. رح اهرب من هون، اروح اجيب شيء من ايكيا. حجيب لمبة لميرا، لغرفة ميرا، هيك لونها ابيض، شيء fluffy يعني، بيمشي هيك مع vibe الغرفة. واجيب شوية كمان تعاليق، لانه مثل ما شفتوا يعني انا كنت جايبة تعاليق بس ما جايبة كمية. هلا استوعبت انه انا شو انا لازم اجيب تعاليق ايكيا كلها. شو في؟ Guys، لقينا فار بالبيت. خلصنا من الدود والنمل واجينا جينا على الفيران. Oh my God، لا please لا، والله اني خايفة اروح اشوف. Wait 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 wait، I think هي بمكان ما، مكان ما هنا. وينها؟ انا بخاف هيك انه بيفاجئوا، لانه Baby please، مو هيك تفاجئنا. مانك خايف؟ خايف؟ ماني خايف، ما انت فوق الصوفا baby. مو تقتله بس هيك خليها تمشي. انت اعترف انك خايف، يلا بسرعة. Oh my God, I'm so scared. Oh, we're looking for a mouse. Oh my God! Baby! والله شكلها مخيف. اللي cute والله ما cute. قال cute. لا، it's a mouse. وينها؟ وينها؟ يا مامي baby، شفتوها؟ Baby خطية، هي اكيد خايفة. اعطيني فلوس. ما هي بس طلعها برا please، ما تسوي لها شيء baby. Joking? Joking. Joking? يعني شو هالمزح؟ Okay. I don't want this mouse. ما بتحبي ال mouse؟ A mouse will bite me. Bite you. When I pet it, the لا mouse. لا لا لا، ما راح يعضك، okay؟ He's a cute little hamster. مو هامستر، هذا ماوس ماما. Mouse. He's a cute little mouse. He's a cute little bunny mouse. I'm scared. هذا عايش احزانه لانه قبل شوي عور حاله، عور رجله. It's okay, it's okay. ألف مرة بقوله لا تنط، لا تنط على السوفا، بيضل ينط، فنط وعور رجله. الآن ما اصطدنا الفارة، دخلت تحت البراد، فرح نسحبه هلا، أكيد رح تطلع. Baby. ما هي مؤذية حبيبي. ليش قتلتها؟ والله ما لي حق قتلها، بس هي مؤذية، هي بتاكل اشياء والله العظيم. يعني اذا رجع لبرا رح ترجع تدخل لجوا. هلا هي cute شكلها، بس هي كثير. لك ليش قتلتها؟ مو قلت لك ما تقتلها، خطي، يطلعها برا بس. على فكرة هي بتخرب الدنيا، لا تزعلي عليها، ماشي؟ تعال تعال. عن جد وترت لي اعصابي هيك، ارتخيت لانه زعلت عليها اذا كثير. ما قتلناها بتعرف شو بتعمل؟ بتاكل كل الاكل، بتاكل خشب، بتدمر الدنيا والله العظيم. واذا حطها برا، بتعرفي من يومين انا شفتها هي برا؟ تعي برا تعي. لابس كف واصلا هو يعني مشقوق. والله العظيم. شوف. قرفتيني. شوف. قرفتيني. تعالي تعالي يا طلعيها. رح ابكي انا، رح ابكي بين الضحك والبكاء، عن جد اني زعلت على الفارة والله. Don't be scared. في ناس بتربيها، يعني انه عندهم. Just do. Just don't touch, okay? No, don't touch. بس خليها تشوف، لا تقرب عليها، لا تقرب. هي شوفي. It's cute. Cute. Yeah. Look. تخيل تمشي وتركض هلا، امسكها. You see? It's cute. Yeah, he's opening her eye. Yes. You see? You want to touch? لا طبعا. No. No, you have black hand for عم بقول لك انت لابس كفوف، بدك تخليني امسكها؟ متوترة. بعد هني ندفنها ولا شو نعمل هلا؟ Little body one. ندفنها ونصلي عليها صلاة الجنازة.